انت ما بدك تبطل منظرة علينا؟ شو بك فادي، شو عم تعمل؟ هادي اللي كان لازم اعمله من زمان. بعد عني هيك، بعد بعد بعد. اللي بدها يا ماريا، انت مو محتارة وما عرفانة شو بدك؟ هلا انا رح ريحك. يا بقوص نور وبنخلص من القصة، القصة بسيطة كثير، يا اما بقوص حالي وبنخلص. اختاري. اللي بدك اياه بصير، اللي بدك اياه بصير. خلص يا خلاص. لا فادي. حالة خطيرة، يعطيك العافية، إصابة بطلق ناري على الجهة اليسرى أسفل البطن، نزيف شديد وصعوبة في التنفس. بلغ الدكتور أنس من 5 دقائق بنكون بالمستشفى. استلمت. ما ضل مشوار وبقينا صغار، بعدد السنين ما بتنقاس هالأعمار. رغم اللي صار سهل الدار، لازم نزرع حب وورد تنطفي النار. مشينا دروب تعبان، هدمنا قلوب عمراني، نبقى اخوة وما بيصير كل اللي صار. حتى لو اخوة عالورق بكفي العمر اللي انسرق، دقيقة صمت تعب العمر بالانتظار. مشينا دروب تعبانة، هدمنا قلوب عمرانة، نبقى اخوة وما بيصير كل اللي صار. حتى لو اخوة عالورق بكفي العمر اللي انسرق، دقيقة صمت تعب العمر بالانتظار. أرواح أرواح لا يغطيها وشاح. بحبك، ما فيني أعيش بلاكي، بحبك كتير، ما حبيت غيرك، انت روحي، انت العمر اللي بدي أعيشه، قلبي، روحي، ما إلي غيرك.